مش مشكلة. طيب هو الحوار عبارة أنه سيطرح أسئلة الأستاذ مايكل وأنا إن شاء الله أجيبه. يطرح طبعا سؤال. خلينا نبدأ الحوار على بركة الله. تفضل اطرح سؤالك الأول يا أستاذ مايكل، ولما تنتهي من السؤال قل انتهيت وأنا أجيبك إن شاء الله، ومع رفع الصوت لو سمحت. تفضل. بقول لك سامعني انت على كده موضوع؟ نعم ان شاء الله سامعك، وكل ما ترفع صوتك اكثر كل ما يكون افضل. خلاص ماشي تمام. ما هو الرضا الكبير؟ ما هو ماذا؟ الرضا الكبير. ماشي كمل سؤالك. ما هو انت اشرح لي بقى، احكي لي الآية وفسرها لي. هي ليست آية أصلا. طيب هو أنت بس أول شيء قبل أن أشرح لك ما يسمى بالرضاع الكبير، أنت قل لي وجهة نظرك في الرضاع الكبير. ما هو مفهومك للرضاع الكبير؟ مفهوم الرضاع الكبير أنا هو إزاي حلال، يعني اللي ينفع يعني واحد كبير مثلا يرضع من من؟ واحد كبير يرضع حلال يعني. يرضع من من؟ من دارته. من من؟ يرضع من أيته واحد، يعني جارته أخته زي ما يكون يعني. يقول لي هو بيرضع من مين يعني؟ يرضع من أيتها واحدة، هكذا أنت تفسر مع مفهومك يعني. تمام. جميل. سؤالك سأجيب عليه إن شاء الله. أولا دعونا نأخذ القصة من البداية بالتفصيل، وفي بعض الإخوة على فكرة بيكتبوا لي على اليوتيوب يعني اختصر في إجابتك، وهم طبعا عدد قليل. اختصر في إجابتك ويعني حتى لا يمل الناس وهكذا. أنا هذه طريقتي في الإجابات. أنا الشبهة لابد نمسكها من رأسها إلى رجليها. هذه طريقتي أنا سبحان الله هكذا، لأن المشاهد أمانة في رقبتي، والمحاور طالب الحق أمانة في رقبتي. لذلك لابد أن الحكاية تكون واضحة بشكل كامل. طيب نبدأ بالتفصيل الحكاية. أولا بالنسبة لقول الأستاذ مايكل إن أي واحدة ترضع جارها، ولا أخت ترضع أخيها، ترضع أخيها، وهذا الكلام هذا كله كذب لا وجود له يا مايكل. خليك مركز معي في كل كلمة أقولها. هذا الكلام كذب ودجل لا وجود له، لا في القرآن ولا في السنة، ولا أحد من العلماء قال بذلك. أن جارتك معك خلاص يلا خلينا نرضع من ثديها وتكون أختي بالرضاعة وانتهى الأمر. هذا كلام فارغ، هذا كلام فارغ. طيب ما هو أصل القصة؟ لماذا انتشرت هذه القصة؟ أنا أقول لكم سبب انتشار القصة. سبب انتشار القصة أن في الأعوام الماضية إحدى الصحف المصرية المدلسة العدوة للإسلام، أقصد الصحف أنا طبعا، إحدى الصحف هذه عنونت عنوان نسبته لشيخ من مشايخ الأزهر أنه يفتي بأن مثلا واحدة في العمل ترضع زميلها حتى خلاص لا يكونوا في الخلوة عادي أخوة من رضاعة وهكذا. طيب هذا الشيخ يعني أقيم معه حوار في لقاء معه، فقامت بهذا الحوار هي الإعلامية هالة سرحان تقريبا اسمها أو شيء من هذا. لما أنا شاهدت الحوار كامل ماذا قال هذا الشيخ؟ قال هذا الكلام المكتوب في الجريدة كذب، وتحدى هالة سرحان الإعلامية هذه وقال لها مستعد أعطيك 5000 جنيه مصري إذا أتيت أي لقاء من لقاءاتي أو كتب من كتبي قلت هذا الكلام. إذن أصل الموضوع حتى الشيخ نفسه الذي نسبت إليه هذه الفتوى كذب في كذب، وهو نفسه توفي هو رحمه الله، هو بنفسه أيضا تبرأ منها.
لكن الشيخ هذا ماذا تكلم؟ وهم قلبوا الكلام طبعا، الصحيفة المصرية هذه، فهو بنفسه يتبرأ منها. لكن ما الذي حكاه هذا الشيخ؟ هو تكلم عن قصة موجودة في صحيح مسلم. ما هي هذه القصة؟ قبل أن ندخل في هذه القصة، كما هو معلوم كانت في عادة منتشرة قبل الإسلام، عادة التبني. والتبني هنا بمعنى يأخذ ولد وينسبه له، بمعنى هذا الولد إذا مات هذا الرجل يرثه وخلاص يكون ابنه كأنه ابنه حقيقي. طبعا جاء الإسلام ومنع هذا. الإسلام لم يمنع التكفل اليتيم، لم يمنع تكفل اليتيم، تربيه تعلمه تحسن إليه، لم يمنع. لكن الإسلام قال ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله، عنده أب تدعوه له. المهم، فالإسلام جاء وأبطل حكاية أنك تنسب لنفسك ولد ليس من صلبك، لأن هذا فيها أضرار كثيرة، أضرار في الميراث، أضرار في اختلاط الأنساب، أضرار في أمور عديدة، حتى فيها أضرار أن الأبناء الصلبيين يظلمون في هذه الحالة، لأن هذا الولد إذا ورث سيرث هو أكثر من البنت الأصلية في هذه الحالة، وهذا ظلم للبنت الصلبية أقصد. فبالتالي الإسلام جاء وأبطل هذه الحكاية. القصة المذكورة في صحيح البخاري إن في صحابي من الصحابة اسمه أبو حذيفة، تمام؟ أبو حذيفة هذا كان متبني قبل الإسلام طفل اسمه سالم، فتبنى هذا الطفل سالم وكبر معه، فأصبح رجلا هذا سالم. فلما حرم الإسلام موضوع التبني هذا، أبو حذيفة أصبح يرى سالم ليس ابنا له، مع ذلك سالم ما زال موجودا في البيت، يعني يرى زوجته سهلة يراها. فزوجة أبو حذيفة ماذا فعلت؟ ذهبت إلى النبي صلى الله عليه وسلم، وهذه القصة هي الموجودة في صحيح البخاري وصحيح مسلم. نعم؟ نحكي في نقطة، بتحكي ليه دلوقتي دخلت انت تحكي ليه غيرت الموضوع؟ خليني في نقطة واحدة بس. لا لم أغير الموضوع، استنى بس، لم أغير الموضوع، أنا أشرح الحكاية من الأول، أنا أشرح من الحكاية من الأول بس بدون مقاطعة، الله يهدينا وإياك. تمام؟ هذا الموضوع، وأنت لم تفهم الموضوع أصلا من الأول، أنا ماشي جاي لك فيه. هذه هي قصة الرضاع الكبير أصلا، لكن أنت بسبب يعني القنوات التنصيرية والأكاذيب في الشوارع يبدو شوشت مخك حول هذه القصة، لذلك لابد أن تفهمها من الأول. المهم، فذهبت زوجة أبي حذيفة ذهبت إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقالت له إني أرى في وجه أبي حذيفة شيئا، يعني بمعنى هي تقصد كان أبو حذيفة يتضايق من وجود سالم في البيت، لأن خلاص ليس ابنه، وكان يغار إن كيف يرى زوجتي تخرج وتدخل وهكذا، فكان يغار. وركزوا على هذه النقطة، هذه حطوا تحت خطوط لأني سأحتاجها بعد قليل. تمام يا مايكل؟ المهم، فالنبي صلى الله عليه وسلم اقترح عليها أنها ترضعه بحيث يحرم عليها وخلاص يكون ابنها بالرضاعة. جميل. طيب، هنا موضع النقاش وهكذا. طبعا أصحاب الشبهة واللي منهم تأثر بهم مايكل فهموا إن معنى أرضعيه يعني يلتقم ثديك. طبعا هذا الكلام يعني حقيقة مضحك للغاية، لأن أصل الرضاعة في اللغة العربية وفي الشرع، الأصل هو وصول الحليب إلى جوف الولد، وليس وصول الثدي وليس التقام الثدي، إنما الأصل في الرضاعة هو وصول الحليب إلى جوف الولد. ولذلك نحن عندنا في الإسلام مثلا طفل رضيع التقم ثدي امرأة، التقمه 20 مرة، لكن لم يشرب ولا مرة حليب، ولا مرة شربها. باتفاق العلماء ليس ابنا لها بالرضاعة. كيف هذا الكلام؟ لم يلتقم ثديها؟ أيوة التقم ثديها، لكن لم يصل الحليب إلى جوفه، والأصل في الرضاعة هو وصول الحليب وليس التقام الثدي.
هذا هو الأصل في الرضاعة. هذه نقطة أساسية لابد أن نفهمها. طيب، أنا سأنقل لكم الآن بعض كلام العلماء الذين قالوا أو شرحوا معنى رضاعة سالم. تمام؟ أنقل لكم بعض كلام العلماء. مثلا الإمام أبو عمر بن عبد البر، الإمام المالكي المعروف، يعني من رؤوس المذهب المالكي، يقول في كتابه التمهيد لما في الموطأ من المعاني والأسانيد، الجزء 8 وصفحة 257. خليك مركز معي جيدا يا مايكل، لأن هذه نقطة أساسية. طيب، ماذا قال الإمام ابن عبد البر؟ يقول: هكذا إرضاع الكبير كما ذكر، يحلب له اللبن ويسقاه، وأما أن تلقمه المرأة ثديها كما تصنع بالطفل فلا، لأن ذلك لا يحل عند جماعة العلماء. ماذا قال لك هنا ابن عبد البر؟ قال لك هو معنى الرضاعة يعني تسكب له الحليب في إناء أو كوب، وهو يشرب من هذا الحليب. هذه هي الحكاية ببساطة. سنعطي عليها الأدلة هذه. نكمل كلام العلماء. نكمل مثلا كلام الإمام ابن قتيبة أحد علماء المسلمين، يقول في كتابه تأويل مختلف الحديث للإمام ابن قتيبة صفحة 308، يقول التالي: فقال لها أرضعيه، ولم يرد ضعي ثديك في فيه كما يفعل بالأطفال، ولكن أراد احلبي له من لبنك شيئا ثم ادفعيه إليه ليشربه. ثم يكمل الإمام ابن قتيبة ويقول: ليس يجوز غير هذا، لا يجوز غير هذا، تسكب له الحليب في الكوب أو في الإناء وهو يشرب. يقول الإمام ابن قتيبة: ليس يجوز غير هذا، لأنه لا يحل لسالم أن ينظر إلى ثديها إلى أن يقع الرضاع، فكيف يبيح له ما لا يحل له وما لا يؤمن معه من الشهوة. يقول لك إذا كان هو أصلا سالم لا يحل له أن ينظر إلى ثدي أم حذيفة، فكيف له أن يلتقم ثديها؟ أصلا لا يحل له هو النظر إلى ثديها. تمام؟ وهناك كلام كثير للعلماء في هذا الأمر. تمام؟ خليني أكمل بس يا مايكل، اتحملني أشرح هذه القضية، بعد أعطيك فرصة تتكلم إن شاء الله. تمام؟ طيب، ما الدليل على أن هذه القصة، يعني أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها اسكبي اللبن في إناء وهو يشرب؟ في رواية موجودة رواها الإمام ابن حجر في كتابه الإصابة، وكذلك رواها ابن سعد في الطبقات الكبرى. الرواية هذه تقول باختصار أن حدثنا محمد بن عبد الله بن أخي الزهري عن أبيه قال: كان يحلب في مصعط أو إناء قدر رضعة فيشربه سالم كل يوم 5 أيام، وكان بعد يدخل عليها وهي حاسر إلى آخر. بعد يكمل يقول: رخصة من رسول الله صلى الله عليه وسلم لسهلة بنت سهيل. يعني هنا هذه الرواية توضح ما فعله أو ما قاله النبي صلى الله عليه وسلم، أي النبي صلى الله عليه وسلم أمرها أن تسكب الحليب في إناء ثم تعطي هذا الإناء له وهو يشرب ذلك. طيب، الآن الحقيقة يعني دعونا نأخذ الأمر بالعقل، ولنفترض ما فهم مايكل وما فهم أعداء الدين حول هذه القضية، إن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها يعني خليه يرضع من ثديك. يا إخواني الكرام، العملية بالعقل. نحن عندنا تشريع، وهذا التشريع انفرد به الدين الإسلامي، وهو تشريع غض البصر. الإسلام أمرنا بغض البصر، يعني عين المرأة لا يجوز لك أن تنظر إليها، فكيف يبيح لنا أن نلتقم ثدي النساء؟ بالله عليكم بالعقل. يعني هل الدين الذي يقول قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم، وبعد يقول عن المؤمنات وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن،
ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها. ما ظهر منها اختلف طبعا فيها العلماء، يعني الدين الذي أجمعت الأمة على أن المرأة وفرض عليها تستر نفسها بالكامل ما عدا الوجه والكفين. والوجه والكفين فيه أصلا خلاف بين العلماء، بين من قال أنه مستحب تغطية الوجه والكفين، وبين من قال أن الوجه والكفين فرض. علماء اختلفوا في تغطية الوجه. الدين فيه خلاف حول هل تغطية الوجه واجب أم مستحبة. فهل سيبيح لك أن تلتقم ثدي المرأة؟ بالعقل هكذا. والدين الذي يقول وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب ذلك أطهر لقلوبكم وقلوبهن. يقول لك إذا سألت المرأة اسألها من وراء حجاب، حاجز بينك وبينها. هل الدين الذي يقول لك اجعل بينك وبين المرأة حاجز حينما تطلب منها شيء سيقول لك اذهب والتقم ثديها يا مايكل؟ هذه النقاط كلها تسجلها وتجيبني عليها في مداخلتك لما أعطيك فرصة لتتكلم. تمام؟ هل هذا سيبيح لك؟ الدين الذي يقول لك إذا سألت المرأة متاعا، إذا طلبت منها شيئا فاسألوهن من وراء حجاب، في ستار بينك وبينها. طيب، النبي صلى الله عليه وسلم نفسه كان ينهى، النبي صلى الله عليه وسلم بنفسه كان ينهى ويقول غضوا البصر. مثلا في رواية شهيرة أن علي بن أبي طالب رضي الله عنه التفت فنظر إلى امرأة يعني فجأة هكذا دون قصد، فالنبي صلى الله عليه وسلم قال له يا علي اتبع النظرة فإن لك الأولى وليس لك الآخرة. غير مسموح، الأولى لأنها غير مقصود، خلاص عفى الله عنك لأنها غير مقصودة، لكن الثانية ليس لك يا علي. هذا كلام النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا موجود في كتاب صحيح الجامع، حديث صحيح. النبي صلى الله عليه وسلم يا مايكل ينصح علي ويقول له النظرة الأخرى الثانية ليست مسموح لك أن تنظر إلى المرأة. هل هذا النبي الكريم صلى الله عليه وسلم سيقول التقم ثديها؟ لا. فالرضاعة في الأصل لغة وشرعا هو وصول اللبن إلى جوف الولد، وهذا على فكرة حتى نمارسه نحن في حياتنا اليومية، والمتزوجين بشكل خاص يعرفون ذلك، خاصة المتزوجين الذين يهتمون بأولادهم. تمام؟ نحضر أبا نوب، هذا حضرنا أبا نوب الشتام النصراني الشتام. طيب، أحكي لكم هذه أكتفي أنتهي من هذه النقطة، سأنتهي عند هذه النقطة. أقصد أن مثلا أنت متزوج وفي اليوم الرضاعة الصناعية معروفة، يعني الرضاعة الصناعية هذه، فمثلا الزوجة خرجت من البيت فقالت لزوجها لا تنسى ترضع الولد. ماذا تقصد لما تقول الزوجة للرجل لا تنسى ترضع الولد؟ ها؟ ماذا تقصد؟ هل تقصد زوجة يعني أعطيه ثديك؟ لا، تقصد بذلك يعني أرضعه من الرضاعة الصناعية، والرضاعة الصناعية ليست ثدي، إنما هي وسيلة لوصول الحليب. شوف، مع ذلك هذه تسمى رضاعة، صح ولا لا؟ لما يرضع الولد من الرضاعة الصناعية هذه تسمى ماذا؟ تسمى رضعة ولا لا؟ طيب الآن أنا سأختم بهذه النقطة. لماذا الأستاذ مايكل وغيره فكر بهذا التفكير أن معنى الرضاعة يعني يلتقم ثديها وهكذا؟ لماذا فكر بهذا التفكير؟ أنا عاذر مايكل، لأنه يعتقد بدين فيه نشيد الإنشاد، فيه حزقيال 23. حزقيال 23 عندي لك مفاجأة بعد قليل سأعرضها لك بعد مداخلتك حتى أعطيك فرصة تتكلم. فيه نشيد الإنشاد ما أجمل رجليك بالنعلين يا بنت الكريم. أكيد سيتلوث مخه وقلبه بهذه الألفاظ لما كتاب في سفر حزقيال 23 يقول عورتهم كعورة الحمير، يشبه عورات بني إسرائيل، اعذروني يعني يشبههم بحجمها حجم عورات الحمير. ما هذا؟ أكيد سيتلوث مخه. لما عنده كتاب في سفر أشعياء يقول ويعري الرب عورتهن، الرب يعري عورات بنات إسرائيل في سفر أشعياء، هذا موجود النص. فأكيد سيتلوث مخك. لكن انتبه، الإسلام فيه الحجاب، فيه النقاب، فيه الستر الكامل، فيه وإذا سألتموهن من وراء فإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب، فيه هذا الإسلام، فيه غض البصر.
ليس عندنا برسوم المحرقي يغتصب 5000 مسيحية، ليس عندنا قساوسة يغتصبون أطفالنا في الكنائس، ليس عندنا هذا عندكم أنتم. فبالتالي أنتم تلوث مخكم فتريدوا أن ترموا بلاكم علينا. نحن دين العفة وشريعة العفة التي أمرت بستر المرأة، لدرجة إن الأنبا بيشوف في تصريح له قال للمسيحيات هكذا، والتصريح موجود على اليوتيوب، قال يا ريت تتعلموا الحشمة من المسلمات، هذا هو ديننا. ولذلك أنا بقول لبناتنا المسيحيات، بقول لكم يا ريتكم تتعلموا من المحجبات الحشمة بتاعتهم. معلش يمكن هم يزعلوا مني المسيحيات ما أنا بقول كده، لكن بقول لهم طب شوفوا العذراء مريم لبسها إيه؟ ما لبسها زي المحجبات بالظبط. إيه الفرق؟ وعندنا الرهبات بيلبسوا كده برضه. فلذلك أنا زي ما قلت لكم